الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الموجه حضرات الحكم والحاضرون الكرام، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تدحض، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو عجما، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم، وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآلائه، وأمرنا بكم أن نعلن مجلجلا مدويا: لا فضل لربك على ذنبك ولا لآدمك على ربك إلا بالتقوى. كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أيها الحاضرون الأذلة، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كانت مختصة بزمن أو مكان، وكل كتاب سماوي وصحيفة إلهية نزلت كانت مختصة بقوم أو شعب، وكل دعوة جاءت بها الأنبياء السابقون كانت لمنطقة أو سوق أو لبلاد وقطر. ولكن اعلموا أيها الإخوان أن نبينا صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين، كما أشار إليه القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وبعث بشيرا ونذيرا، كما قال الله تبارك وتعالى: تبارك الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأن الرسالة التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم تنادي بأنها كاملة شاملة تامة، لا نقص فيها ولا شذر ولا عيب فيها ولا عوج، كما أشار إليه في القرآن الكريم بقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ختم بي النبيون وأنا لا نبي بعدي، ولا شك في ذلك أنه آخر لبنة في بناء النبوة الشامخ وقصرها العظيم. وكل هذا من الدلائل الساقية والبراهين القاضية على أن رسالة محمد صلى الله عليه وسلم هي الرسالة الخالدة النية التي جاءت من رب العالمين، ونزل بها الروح الأمين على قلب النبي العظيم ليكون من المنذرين لجميع العالمين إلى يوم الدين. ولذلك تولى حفظها وصيانتها وعصمتها من النسخ والتحريف، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أيها المستمعون الكرام، ألم تعلموا أن الرسالة التي ذهب بها ربعي بن عامر إلى رستم قائد الجيوش الفارسية وأميرهم وأبى عليه بغير تلطم ووجل، وقال: اللهم ابعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى أهل الإسلام، ومن زيغ الدنيا إلى ساعتها. ما كانت إلا الرسالة المحمدية. ما هي الرسالة التي أتت بخوارق ومعجزات؟ وما هي الرسالة الأبدية السرمدية التي وما هي الرسالة الأبدية السرمدية وما هي الرسالة الأبدية السرمدية وما هي الرسالة الأبدية السرمدية التي قضى الله بقلوبها وظهورها؟ وما هي الرسالة التي كلما اعتنق المسلمون واتصلوا بها فازوا ونجحوا؟ وما هي الرسالة التي كلما امتلكوها خابوا وخسروا وضلوا واستكانوا؟ وهي الرسالة المحمدية السماوية الأخيرة. فعلينا أن نعتنق الرسالة المحمدية السماوية الأخيرة لنكون فائزين منصورين في الدارين. لا أريد إطالة الكلام،
الختام وأكتفي بالصلاة والسلام على خير الأنام وما علينا إلا البلاغ.